يقولوا les jeunes ياسر bizarres، فازاتهم spéciales، ركشاتهم فيها ان وباش يطيحوا لقشه من السماء. وصلوا حتى يقولوا اللي هما c'est des extraterrestres. شكون يعرف، مالكشي جايين من المريخ. كي تجي تشوف غرامهم بال tectonique تلقى ال tectonique اصلها من كوكب مارس. نزيدكم زياد، علاش les jeunes عمرهم ما يسيبوا ال portable؟ ما تذكركمش الفازا par hasard في الفيلم متاع E.T. téléphone maison؟ وشنو سر غرامهم بالفيسبوك؟ قاعدين النهار الكل هما يلايكيو. l'angle متاع ال like بالضبط قد l'angle متاع كوكب المريخ على الارض. وكي تجي تشوف ال pourcentage متاع les jeunes نلقاوه 29.7% من التوانسة الكل. يقابل 29/7 نهار ال création متاع النازا. باقي زهر. غرامهم بالبلاي ستيشن مش صدفة. كي تغزر ال symbole متاع ال manette مع بعضهم تلقى forme صاروخ. تي أقوى من هكا، كي نمشكيو حروف كلمة حوماني تعطينا zéro humain. بالواضح les jeunes ماهمش normal. تحسوا لي الحكاية هذه ridicule؟ نحنا زادة ما نجموش نصدقوا حاجة هكا ونقفوا على أفكار مسبقة. هذاك علاش دانوب عملت دراسة على les jeunes التوانسة سميتها هكا نعيشوا. تبعونا مالا على ال page متاعنا دانوب Tunisie باش تعرفوا les jeunes التوانسة كيفاش يعيشوا.